يبدو أن الرسوم المتحركة وبعض الأفلام للأطفال تتضمن رسائل وإيحاءات جنسية مموهة ما بتلاحظها عيون صغار، ولكن عقلهم الباطني هو اللي بيلتقطها. تقرير وبنتناول بعده الموضوع مع متخصصين بهالمجال، ولكن خلونا نتابع بدقة هذا التقرير لنرى ماذا يحتوي على أمور غير مرئية من النظرة الأولى، ولكن ممكن هذه الأمور كما يقول الطب النفسي أنه يلتقطها الطفل من خلال عقله الباطني. خلينا نشوف. مين منا ما شاهد الرسوم المتحركة بصغره؟ مين منا ما تعلق بميكي ماوس، لاين كينج، باكس باني وكتير غيرهم؟ بس قليل كتير يمكن هن يلي لاحظوا الرسائل المموهة وتحديدا الجنسية بهالبرامج. وحتى نتأكد من هالأمر عرضنا بعض مشاهد وصور من أفلام الكرتون على عدد من الأهل والأولاد، وكانت النتيجة مثل ما توقعنا. هذا لليوم تبعوه طبعا جاري. ما فيها شيء طبيعي مش طبيعي، لا عادي، بس في حامل شيء بايده، جزمه شيء، شو بعرفنا. عن جد شو؟ شو ما بعرف. لا يعني كثير اشياء، شفت شيء ما بدنا نحكي فيه، عيب. انا ما كنت متوقعه هيك تطلع الصوره، انه كنت شايفتها عادي، انا طولت لافهمها. ولا مرة ملاحظة هيك بوجه اللاين كينج انه هيك هي الصورة، انه وجهه هي دريار تبع فام مثلا. الرسائل المموهة كلها مقصودة وما في شيء عفوي. now that's what I call a witty. هيك بأكد الدكتور بعلوم الإعلام والاتصال روي جريجيري. الرسائل المموهة هي صور أو صوت ما بيدركها وعينا، بس منشوفها بتتخزن إذا بدك ب لا وعينا أو العقل الباطني، لحتى ممكن ترجع تتوظف بمحل تاني بحالات معينة. ممكن الدور النفسي يكون له تأثير على خيار أي إنسان، على خيار أي فرد. كل تفصيل عم ينرسم له معنى. على القليل فينا نقول إنه هيدي الرموز أو هاي الإشارات أو هيدي الأفكار راح تكون جزء من كيانه ومن ثقافته ومن نفسيته. صحيح انه تشفير القنوات اللي بتعرض افلام لاعمار 18 وما فوق بيحمي الاطفال، ولكن هالايحاءات اللي بتضمن الرسوم المتحركه وغيرها من الافلام المخصصه للاطفال اللي عم بتضوي عليها اصحاب الاختصاص ممكن توصل لعقول الصغار وتاثر سلبا عليهم، ام انه الموضوع عم يضخم اكثر من حجمه، خصوصي انه في البعض قادر باي صوره او مشهد ما يشوف الا اللي خياله عم يفتش عليه.